السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟ عساكم طيبين. اليوم إن شاء الله معنا معاكم لعبة One Punch Man. طبعا نزلت هاليومين النسخة اليابانية، نزلت هاليومين على Google Play وعلى ال App Store. بترككم مع تجربة اللعبة ومشاهدة ممتعة. طبعا ومثل أي لعبة يعني راح تكون فيها مهام للقصة، في مهام جانبية وفي مهام يومية. في عندك هون الوشات عشان الشخصيات، تجيب شخصيات والأشياء هاي، ومن هون تقدر انك تعدل على الشخصيات تاعتك، ايش الشخصيات اللي عندك، وترفع level ها وتضيف عليها الأشياء. فبترككم مع تجربة للعبة. وبالنسبة لطريقة التحميل يا حبايبي، طبعا مثل ما هو معروف بنروح على Google Play، نكتب بالبحث One Punch Man، تيجي بتطلع لك هاي هون هيك، وتأكد انه من تحت موجودة A plus Japan. هاي الصور لانه في نسخ ثانية موجودة منها، نسخ مزيفة مو الأصلية، مو مثل هاي. وبس يا حبايبي، نترككم مع ال gameplay. ターゲット捕捉。 そんな。 マシンガンブロー。 満足させてくれるでしょうね。こんだけが全然足りない。あら、美味しそうな獲物だけど。 全力で。 もっと近くにいらっしゃい。 これで仕留める。隙だらけ。逃げる。マシンガンブロー。ターゲット捕捉。 気分が悪いわ。 油断禁物だ。 いつでもいら。 ターゲット捕捉。甘い。マシンガンブロー。昇格。逃げる。行くぞ。甘い。マシンガンブロー。油断禁物だ。散るがいい。全力で戦う。隙だらけだ。甘い。マシンガンブロー。ターゲット捕捉。油断禁物だ。ターゲット捕捉。マシンガンブロー。隙だらけ。行くぞ。甘い。逃げる。行くぞ。ビビって声も出ねえ。隙だらけ。おめえ聞いたことないか。逃げる。もらった。ついにこの時が来たきよ。到着。甘い。甘い。消去。甘い。マシンガンブロー。ターゲット捕捉。油断禁物だ。